السلام عليكم الاخوان، كيف دايرين؟ مزيان. بغيت نشارك معكم الثقة اللي كاينه بيني وبين الحمام. الله يبارك، هما ما شاء الله كياكلوا لي من يدي، الله يبارك. هادو الحمام اللي برا تبارك الله، الله يسخر فيهم ان شاء الله. حتى نتوما الخوت الحمام ديالكم كياكل لكم في يديكم بحال هكا ولا عندكم الحمام كيخاف؟ خلوا لي في التعاليق، بقاو معايا تولوا معايا في الحميمات. هما الله يبارك كيخافوا لا والو، ما شاء الله. متنساوش معكم الخوت متابعة، like الفيديو، ومتنساوش تخليو لي الرأي ديالكم، واش حتى نتوما كياكل الحمام في يديكم بحال هكا ولا عندكم الحمام كيخاف؟ كاين الخوت لا يكون عنده الحمام كيخاف، كطلع عندهم السجنه كيبقاو يطيروا ويخافوا منك، يكون المشكل عاد كتبقى تدخل عندهم كتخلعهم ومولفهمش. خاصك بحال هكا ملي يكون فيهم الجوع تحاول تعطيهم بحال هكا في يدك باش الحمام يتيق فيك وما يبقاش يخاف ان شاء الله. راه ما يبقاوش يخافوا، يبقى ياكلوا لك حتى انت في يدك. الله يسخر لكم الخوت كاملين، خليكم تولعوا في الحميمات. الله يبارك. هاد الفرخ الكحل راه باقي شنبور صغير، حتى هو طالع ما تيخافش. هذا راه ولد ذكر الكحل، الله يبارك. هاد اللي كحل في خطره، الله يسخر فيهم ان شاء الله. متنساوش الخوت تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، دخلوا يتولعوا معنا حتى هما في الحميمات. السلام عليكم الاخوان، كيف دايرين؟ مزيان. بغيت نشارك معكم الثقة اللي كاينه بيني وبين الحمام. الله يبارك، هما ما شاء الله كياكلوا لي من يدي، الله يبارك. هادو الحمام اللي برا تبارك الله، الله يسخر فيهم ان شاء الله. حتى نتوما الخوت الحمام ديالكم كياكل لكم في يديكم بحال هكا ولا عندكم الحمام كيخاف؟ خلوا لي في التعاليق، بقاو معايا تولعوا معايا في الحميمات. هما الله يبارك كيخافوا لا والو، ما شاء الله. متنساوش معكم الخوت متابعة، like الفيديو، ومتنساوش تخليو لي الرأي ديالكم، واش حتى نتوما كياكل الحمام في يديكم بحال هكا ولا عندكم الحمام كيخاف؟